جاهز؟ جاهز. 60 ثانية، حددي. 10 ألعاب، 150 ألف دولار. عم تخيل ال 150 شو حيصير؟ التحديات عم تصعب بهالبرنامج، كل شيء معقول، والأرقام عم بتزيد كثير. Minute to Win It مع وسام بريدي، الأربعاء بعد الأخبار على ال MTV.